السلام عليكم، عدنا من جديد. انتم الاخوان، هذه هي الطريق الاخرى اللي قلت لكم كتصايب، هي الطريق اللي حدا المنتزه فين كاينه العاليه، جنان العاليه، جنان المحيط اللي فرحنا. هذه هي الطريق، كانت ديما مكرفصه، حالتها حاله، ديما محفره. كانت عندي انا طوموبيل ديك فيها تدفعتها ب la ferraille، دابا تنمشي على رجلي والحمد لله. كايناش الطوموبيل، ولكن اللهم لك الحمد وجود transport. لا نملك سيارة، ولكن الحمد لله نملك رجلينا، اللهم لك الحمد. طبعا كاين طوبيس موجود، تاكسيات موجودين، كاين شوية تكرفيس في الطريق، ولكن رجاك الله يجيب شي سيارة على قد الحال والمناسبة إن شاء الله بإذن الله. حاليا تنقلب على شي حاجة على قد الحال، لبس قدك يواتيك، هذا هو قانون اللعبة. ها هي الطريق هي هادي كما كتشوفوا، المثال ها هو، ندوزو فيها قبل ما تصايب النبيل ها هي الحديد الكبير ديال اورانج اتصالات انوي. هذا هو الكابل ديال الانترنت. طلعت معايا واحد الحجرة على رجلي. ما أجمل أن يتمشى الإنسان في التراب، كاين لا قدرو لا والو، مشى في التراب. هنا الحركة كتكون مزيانة، الإنسان كيتمشى بكل سلاسة، العظام والمفاصل كلها كتحرك، الدماء تجري في الركاب. ايوا الحمد لله والشكر لله. كتشوفوا بسم الله بسم الله. الله الله، هذا هو المنتزه، منتزه مدينة الرحمة، يرحب بكم يوم الأحد 1/3/2026. 7:36. الحمام نهربوا عليه باش ما يهربش، اللي ياكل على خاطر خاطرو. انفا بارك، انفا بارك، العمالة، الحمام يا له من منظر جميل. القط بغا يصيد شي حمامة، نحضيوه شوف واش غيصيد شي حاجة ولا غادي نضيعو مع الوقت. إلى هنا تنتهي حلقة اليوم. السلام عليكم ورحمة الله. سوف أترككم مع هذه المناظر الطبيعية الخلابة لمدة نصف ثانية.